السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتكلم عن حيوان آكل النمل، الحرشفي. موطنه جنوب شرق آسيا وبعض مناطق أفريقيا. بياكل النمل والنمل الأبيض، بيخرجها من جحورها عن طريق مخالبه الحادة، وبيلتهمها بمساعدة لسانه الطويل. بيغطي جسمه مجموعة من القشور والحراشف المتراكمة فوق بعضها البعض، واللي بتحمي جسمه واللي بيستخدمها كسلاح لحمايته عند مواجهته للخطر. وبكده نكون خلصنا فيديو النهاردة. نشكركم على المشاهدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمتم في أمان الله.